هادو تسمى رجال اللي وروا نساهم في المواقع التواصل اللي انا ماشي رجال، ماشي رجال. تسمى كاين حالات ما تقدرش تعرفي، mais la plupart تاعهم ماشي رجال، parce que تواقع دوكا المواقع التواصل دوكا راكي تشوفي شو يصير فيه. تسمى surtout هادو اللي يبانوا بلا رجال تاعهم غلف ضايع، تسمى ما عندهم غيره ما حتى عفسه يوروا برك ولا هذا ما كان.